انا جيت لقيت الوفد ديال البوليزاريو كاين. طبعا حنا كنا اولاد عمومه وكذا، سلمت عليهم بحكم الانتماء وكذا، لبس بخير. قال لي اش كدير هنايا؟ قلت راعي بوعيده راه انفصالي ودانا ما انفصالي. توجه الدول انا قلته لها وقلتها للمسؤولين وقلت لهم ملف الصحراء داخلين فيه في الحيط، وماشي غير ملف الصحراء، حتى في الملف ديال التنميه غادخلوا فيه بالحيط، وقلتها في وزاره الداخليه وقلتها للمسؤولين. يحركني واحد القضيه انني شخصيا كنبغي البلاد ديالي، ما عنديش معاها يعني ما كنتسناهاش تعطيني شي حاجه. أستاذ جامعي عايش في هذا الدار بخير وعلى خير، لم يتبقى من العمر 53، راه ما يمكنش تعيش 53 سنه. لماذا يخاصم المغاربه وطنهم؟ علاش حنا متخاصمين معاه؟ علاش متخاصمين معاه؟ لان كنشوفوا العبث مسكوت عنه. وبالله عليك انت اليوم تي الفساد يتغول ويكبر ولا من يستطيع كبح جناحيه. فين دور القضاء؟ فين دور السلطه؟ راه كاين خلل حتى في على مستوى المنظومه اللي كتحمينا. ولا اللي كيكتب الحقيقه واللي كيقول الحقيقه كيتهموك بالانفصال، كيتهموك انك ضد الوطن وضد. راه ما يمكنش انا نشوف بلادي غاديه الكارثه يعني الحفره ونسكت. انا اعطيك واحد الحادثه يعني ذكيه جدا. انا مشيت لواحد المؤتمر واللي اول مره واخر مره في نيويورك 2013، كانت الاجتماع ديال الجمعيه العامه المتحده وداونا. ما غاديش نعاود القصه لان ماشي مجالها، غادي نعاود لك واحد لو تريك وقع تما. انا جيت لقيت الوفد ديال البوليزاريو كاين. طبعا حنا كنا اولاد عمومه وكذا، سلمت عليهم بحكم الانتماء وكذا، لبس بخير. قال لي اش كدير هنايا؟ المهم قال لي واحد الكلمه، قال لي انا بغيت منك واحد الرجاء. جيتي دبر راسك داك خيارك، انا غير بغيتك هذيك الكتبه ديالك الله يجازيك بخير بلا ما توري للمغرب اللي فايفين كاينين. انت راه كتشوفوا غادي للحفره وكتقول له رجع، خليه يمشي للحفره. وقلت له لا، راه ديك البلاد ديالي وخصني نكتب. اودي قال لي غير سكتنا، عاوننا غير بالسكات ديالك. شوف هادو كيفاش كيلتقطوا الاشاره، وشوف هنايا كيفاش التقطوا الاشاره. اش راه عبد الرحيم بوعيده راه انفصالي ودانا ما انفصالي. توجه الدول انا قلته لها وقلتها للمسؤولين وقلت لهم ملف الصحراء داخلين فيه في الحيط، وماشي غير ملف الصحراء، حتى في الملف ديال التنميه غادخلوا فيه بالحيط، وقلتها في وزاره الداخليه وقلتها للمسؤولين وتحملت مسؤوليتي في ذلك. ولا يحركني شيء فيه، كيحركني واحد القضيه انني شخصيا احترم جلاله الملك وقدره، وخاصني نقول له الحقيقه ولو على رقبتي. كنبغي البلاد ديالي، ما عنديش معاها يعني ما كنتسناهاش تعطيني شي حاجه. استاذ جامعي عايش في هذا الدار بخير وعلى خير، لم يتبقى من العمر 53، راه ما يمكنش تعيش 53 سنه، ولكن خاصك تخلي للتاريخ، تخلي للاجيال، تعطي قدوه للمواطن. راه حنا قتلاتنا غير قله الوطنيه. المغربي دابا كتهضر كيسب المغربي ما فهمتش انا. حنا لماذا، انا كنطرح سؤال، كتبت واحد المقال واحد المره سنه 2007، لماذا يخاصم المغاربه وطنهم؟ علاش حنا متخاصمين معاه؟ علاش متخاصمين معاه؟ لان كنشوفوا العبث مسكوت عنه. وبالله عليك انت اليوم تي الفساد يتغول ويكبر ولا من يستطيع كبح جناحيه. فين دور القضاء؟ فين دور السلطه؟ راه كاين خلل حتى في على مستوى المنظومه اللي كتحمينا، كاين فيها خلل. يجب انا رسائل يعني اصلا ردوا البال قبل ما يخرج هذا الشيء كله من يدينا ونولوا نقولوا يا ريت اللي جرى ما كان. واللي بغيت نقول تحية لك السي عبد الرحيم بوعيدة، تحية إلى كل الغيورين على هذا الوطن وإلى كل من يحب هذا الوطن بدون مقابل. عبد الرحيم بوعيدة قال لك أنا أستاذ جامعي، عنده ذاك المنزل اللي كيتواجد فيه، ما محتاج حتى شي حاجة أخرى. بالضبط ما محتاج الفلوس ديال الدولة، المال العام اللي كيتصرف باش تصاوب جهات، باش تصاوب عمالات، باش تصاوب بلديات يستافدوا منه المواطنين، واللي كيمشي للجيوب ديال الفاسدين والمفسدين. قال لك انا ما محتاجوش، هو فقط يريد ان يخدم هذا الوطن. وقال لك انا حبي للملك محمد السادس هو الذي يجعلني اسير في هذا الاتجاه. وخصكم تعرفوا واحد المسألة أساسية، البوليزاريو لقيت اللي قالوا له انت ما تبقاش تنتقد، ما تبقاش تبين الفساد اللي كاين في المغرب، لاننا حنا مستافدين من هذا الشيء، لان الاستمرار ديال الفساد كيؤدي للهلاك، كيؤدي الى نتائج لا تحمد عقباها.
وفي المصلحه ديالهم. علاش هاد الهضره هادي؟ ربما كاين اللي غيفوت عليها مرور الكرام. الحركات الاحتجاجيه في المغرب، مثلا حراك الريف، حراك جرادة، الحركات اللي كتوقع مثلا في سيدي إفني، في جميع مناطق المغرب، كتحاول ما أمكن الجهات اللي كتعادي المغرب واللي ناوية الخدمة في المغرب بهذا التعبير ديال أبناء الشعب، كتحاول أنها تصطاد في الماء العاكر. مثلا الحراك الريف الوقت اللي رفع مطالب اقتصادية، مطالب إصلاحية، ناس على برا اللي كيدعموا البوليزاريو، اللي كيدعموا النظام الجزائري، بقاو كيقولوا لا راه داك الشيء ماشي مزيان، خصو تناضلوا بشكل ثوري، راه المشكل ماشي في المطالب، راه المشكل في رأس الهرم وفي الدولة والآخر. يعني هاد الناس هادو كيحاولوا ما أمكن أنهم يستغلوا أي فرصة، ولكن للأسف الشديد الجهات المعنية ما كتلتقطش هاد النقاط هادو، وما كتعاملش مع هاد الناس هادو الوطنيين بحسن نية. هاد السيد هذا اللي كيهضر بواحد الغيرة منقطعة النظير، شنو دار معاه؟ مؤخرا تم تزوير الانتخابات بمساعدة واحد الجهة تنتمي إلى الداخلية للأسف الشديد، حسب قوله بطبيعة الحال. قبل ذلك تم طرده من البرلمان، من الجهة. هاد السيد هذا اللي بغى يخدم البلاد، ولكن اللي باغيين الفساد وما كيلتفتوش كاع للنقاط ديال الفساد، هادو محتاجينهم. اللي ما كيقول حتى شي حاجه محتاجينه. هذا هو كل وخلي الناس تاكل وما تهضرش. هذا هو اللي هاد السيد هذا شنو قال كتجي واحد الميزانيه كبيره للجهه ديال قلمي موادنون. قال لك هاد الجهه هادي فين هاد الفلوس هادو فين كتمشي؟ كيديوها المفسدين والفاسدين، لان الدوله كتصرف اموال طائله على المنطقه باش تنمى الاقاليم الصحراويه. الدوله كتصرف عليها مبالغ كبيره جدا باش دار تما مشاريع، استثمارات، بزاف ديال الحوايج، وفعلا كاين تطور. ولكن لو كان دوك الفلوس اللي هضر عليهم، دوك الملايين ديال الدولارات اللي كتمشي تما، لو كان كتصرف نيشان كما يجب، كان الواقع اكثر من هادشي. ما غاديش نسمعوا شي واحد كيحتج كيهضر مثلا بحال داكشي الاحتجاجات اللي وقعوا في قلمي مؤخرا، ما كانش غادي تدار. علاش؟ لانهم غادي يشوفوا بانه كاين تنميه حقيقيه. ولكن للاسف الشديد ما عرفتش مع من خصك تهضر. وكاين الناس اللي كيروجوا بلي هاد السيد انفصالي، ما عرفتش شنو الهدف ديالهم وشكون كيدفعهم. ما الفائده من ان تروج مثل هكذا شائعات في حق هذا الشخص، في حق هذا السيد هذا اللي كيهضر بحرقه عاليه جدا؟ واش بغيتو دائما الناس اللي تشفر هما اللي نأيدوهم نقولوها مزيان؟ هادو هما اللي خصنا. راه البوليزاريو والنظام الجزائري راه كيتربصوا من المغرب، ماشي هادشي جديد، هادشي قديم، هادشي من العهد ديال الهواري بومدين ولا قبل كان هادشي. والهواري بومدين راه قال هاد الهضره هادي في خطاب غادي تسمعوه دابا. شنو كيقول القوات المسلحة الملكية يجب أن تتدخل وتوقف هذا النظام. شنو المعنى ديالها؟ يعني كيدعي القوات المسلحة الملكية في ديك الوقت مور المسيرة الخضراء باش يديروا انقلاب. قال لك 5 سنين 3 سنين 10 سنين المهم غيصرى شي حاجة. لم يحدث أي شيء. وكأن الهواري بومدين يعتقد بأن انقلابا عسكريا سيصلح حال المغاربة. واش انقلاب العسكري، تأسيس دولة عسكرية، جهاز عسكري، واش غادي يحسن الحال ديال المغاربة؟ علاش كيقول هادشي؟ لأنه هو عنده نظام عسكري، لأن المصلحة ديالو واحد النظام عسكري يكون حداه ويتفاهموا ويشفروا مزيان هاد البلاد هادي، يديوها للهاوية فين ما بغاو يديوها، ما كاينش اللي يهضر معاهم، ويكون واحد النظام قدامه اللي ما ينتقدوش، اللي ما يبينش العيوب ديالو ماذا به. ونفس الشيء بالنسبة للبوليزاريو، كيستغلوا أتفه الأمور. وحتى هاد الناس هادو اللي كيتعتقلوا بتهمه الانفصال والاخر، هادشي راه كيخدمهم، كيبينوا للمنتظم بلي راه كاين ناس انفصاليين عندهم مشاريع والاخر، ودوك الناس كيقول لك ما عندنا والو. كاين تصريحات دائما وابدا احنا ماشي انفصاليين احنا ما. ولكن هناك من يصر على هذه التهمه، وكاين اللي كيصر على هذه التهم هذه اللي كتسيء المغرب. كتسيء المغرب، راه كتسيء الدوله، ماشي كتسيء دوك الناس اكثر مما كتسيء.
هذوك الناس فعلا داو الضريبه، السجن والخر، الامراض، العائلات وشردات. كاين اللي مات له الاب ديالو، الام ديالو هو في السجن، كاين اللي ما شافش الام والاب ديالو. ولكن لا حياة لمن تنادي. ما عرفتش مع من خصك تهضر ولا لمن توجه هذا النداء هذا. سمعوا هاد الهضره هذه ديال الهواري بومدين واستشفوا العبار، وتركوا لي، خليوا لي التعاليق ديالكم بخصوص هذا الموضوع، وقولوا لي الملاحظات ديالكم واش كيبان لكم. تحية عالية لكم، أترككم مع هذا التصريح وإلى اللقاء. إن هناك بالأمس أصوات ارتفعت وسترتفع في المستقبل لا محالة، أصوات ضباط أحرار بدون شك سترتفع في المستقبل، وسيخرج من صفوف هذه القوات المسلحة في المستقبل، في سنة، في 4 سنوات، في 5 سنوات، في 10 سنوات، رجال أحرار يحررون المغرب، الشعب المغربي، من العبودية ومن الاستغلال ومن السيطرة البشرية.